تعليقك على اعتبار جماعة الإخوان جماعة رسمية. قرار تأخر كثيرا، أم أن هذا هو الوقت المناسب ليه؟ وإيه النتائج المترتبة على القرار؟ يعني أعتقد أننا كنا في حاجة إلى هذا القرار. تمام. وإن كان البعض يرى أنه تأخر بعض الشيء، ولكن نريد أن نثبت للعالم ونثبت لأنفسنا أننا أصبحنا دولة مؤسسات. دولة مؤسسات أي لا نصدر قرارا إلا بمسببات وأسانيد قوية. أعتقد ما اقترفته الإخوان المسلمين منذ 30 يونيو وما قبلها يؤكد بما لا يدع مجالا للشك أننا أمام تنظيم إرهابي بكل معنى الكلمة. حتى المؤيدين لهذا التنظيم هم على شاكلته، وقد يكونوا أشد قسوة، وقد يكونوا هم الذراع الوحشي لتنفيذ جرائم الإخوان المسلمين. هذا القرار الذي صدر من رئيس الوزراء أو من الحكومة المصرية هو متوازي مع دعاوى أخرى أقيمت أمام مجلس الدولة للمطالبة باعتبار جماعة الإخوان المسلمين وتنظيم الإخوان المسلمين باعتبارهم جماعة إرهابية. وإن كانت الدعاوى قد تأخر الفصل فيها نتيجة أنهم كانوا يريدون رأي الدولة، رأي الحكومة فيما نطالب به من اعتبار هذه الجماعة، ولماذا لم تصدر الحكومة قرارا باعتبار الإخوان المسلمين وتنظيمها جماعة إرهابية. ردت الحكومة اليوم ردا عمليا. يعني آخر دعوة أنا أقمتها وكانت مطلوب فيها ومحدد لها 21 يناير المقبل. هذه الدعوة طلبت فيها المحكمة الحكومة عن طريق هيئة قضايا الدولة بأن تعرض رأيها وأسباب عدم إصدار قرار حتى الآن باعتبار الإخوان المسلمين جماعة إرهابية. الآن أنا أعتبر أن هذا القرار هو الرد الحاسم، وخاصة في ضوء الألم الشديد الذي شعرنا به جميعا والوحشية التي ارتكبت بها جريمة المنصورة النقراء. لا شك أن جريمة المنصورة تعد ناقوسا لخطر جديد على مصر، ليس التهديد بالإرهاب وإطلاق الرصاص أو تفجير المخربين لأنفسهم وباعتبارهم انتحاريين، ولكن اليوم بنرى آلة جديدة من التدمير ونوع جديد شديد الانفجار بيؤثر على المنازل والمنازل المجاورة والمنطقة كلها. يكفي أن يشعر أهالي المنصورة الذين نكن لهم كل مودة ونشاطرهم الحزن لفقدانهم ذويهم بالتأكيد، ونطالب يعني وندعو المولى سبحانه وتعالى بأن ينقذ المصابين وأن يتم شفاؤه عليهم إن شاء الله. هذه الأهالي شعرت بأن المنصورة كلها بها ذوي انفجار. هذا يعني أننا أمام آلة جديدة، أمام تطور جديد، أمام دعم خارجي لهذه الجماعة المتطرفة. وبالتالي كان يجب على هذه الحكومة أن تصدر هذا القرار. ده أمر مواكب للحقيقة، بصدور هذا القرار ايه هي النتائج المترتبة؟ ايه اللي هيفرق؟ ايه اللي هيختلف؟ لا يفرق. النهاردة لو في مواطن قال أنا بنتمي لهذه الجماعة ينطبق عليه حكم الإرهاب. طالما أن هذه الجماعة جماعة إرهابية، أولا نحن لابد أن نخترق كافة المنظمات الدولية. يقول أنا بنتمي لهذه الجماعة. افرض ثبت عليه. لو ثبت عليه، ما هو مش كل حاجة بالاعتراف أو بالإقرار، ولكن هناك الأدلة والبراهين والأسانيد التي توثق أنك تبع هذه الجماعة الإرهابية. تمام. أو ارتكبت عمل ما يؤيد هذا. أعتقد أننا أمام واقع جديد اليوم. الصورة تتغير للأكثر استقرارا. يعني نحن اليوم التعامل مع التظاهرات التي تخرج دعما لجماعة الإخوان ودعما لأنصار جماعة الإخوان ورفع الشعارات التي تؤيدهم بالضبط. عند هذه النقطة يتعامل معهم الأمن باعتبارهم جماعة إرهابية؟ ده أكيد. يعني أنا أرى بناء على الحكم القضائي. بالضبط، لأن الانتماء لا يجب، يعني لا يفترض فيه أن يكون موثقا فقط. تمام. هناك كافة الدلائل والقرائن التي من الممكن أن تستنبط بها الانتماء أو الانتساب إلى جماعة إرهابية. وبالتالي أنا عايز أكد لكل مواطن وكل مصري بيخاف على بلده، لابد أن نبتعد عن هذه الجماعة الإرهابية. لابد أن نغسل أيدينا حتى من مصافحة من يريدون قتل المصريين ومن يباركون قتل جنودنا ومن يباركون قتل ضباط الشرطة اللي بيدافعوا عن أبنائنا وعن أسرنا وساهرين على أمن مصر. احنا لازم يبقى لنا موقف الشعب نفسه. احنا النهاردة مش بننادي الجيش والشرطة يحموا مصر، احنا بنطالب الشعب انه يبقى الظهير الشعبي القوي خلف الجيش والشرطة. وبالتالي هذا القرار أعطى مفهوما جديدا للواقع المصري
المشهد السياسي الآن أننا نعاني من جماعة إرهابية. لا يمكن بقى أن يعقل أن يخرج علينا ويطل بعض الذين يعني يحاولون أن يظهروا أنهم ملائكة ويقولون أنه يجب المصالحة ويجب اعتبارهم يعني جزء من الوطن، جزء من الوطن. لكن لما يعاقب شخص ومواطن مصري ارتكب جريمة، غيره هيرتدع، غيره ممن يحاولون أن أن يقدموا على هذه الجرائم سوف يتراجع ويتردد 1000 مرة قبل أن يقدم على جريمته. ولذلك أنا بطالب الحكومة بتنفيذ هذا المفهوم للقرار، مضمون القرار. بطالب الحكومة أنها تكون حاسمة وحازمة في مواجهة من يرفعون شعار الإخوان المسلمين أو مؤيد الإخوان المسلمين، لأن أنا بعتبر أن هذا جريمة في حق مصر. مصر اليوم بتمر بمرحلة في غاية الخطورة والدقة. إذا لم نتجانس ونتحد في مواجهة هذا الخطر فلا يعلم مدى هذا الخطر إلا الله. تتعامل إزاي، كيف تقرأ الإخوان عندما يطلعوا في تظاهرات أو يظهروا في تظاهرات أو يقدموا حتى بيانات يقولوا مش إحنا السبب، ده الأمن هو المتسبب؟ ترد عليهم تقول يعني أنا في مثل يعني حلو أوي بيقول لك يقتل القتيل ويمشي في جنازته. زي أمريكا كده ما تدعم الإرهاب وبعدين تطلق بيان بالأمس وتقول لك إحنا بندين. يعني أنا طبعا بشكر الإدارة الأمريكية على أنها قدمت الإدانة، لكن أنا هشكرها أكتر لو وقفت أي دعم أو أي اعتراف بجماعة الإخوان المسلمين. لابد، أنا بطالب الولايات المتحدة الأمريكية النهاردة بهذا القرار الوطني أن يتم إدراج الإخوان المسلمين على قائمة الإرهاب في الولايات المتحدة الأمريكية أولا، وأن تقتدي الأمم المتحدة أيضا بالقرار الوطني المصري وأن توزعه وتعممه على جميع الدول الأعضاء في الأمم المتحدة حتى يعلم العالم أن هذه الجماعة جماعة إرهابية وتعامل معاملة الجماعات الإرهابية التي تهدم الأمن والاستقرار في العالم. لأن لا يجوز أن نعتبر أن جماعة الإخوان المسلمين جماعة إرهابية داخل مصر فقط، وإلا فقدنا يعني الهدف من هذا القرار. بل يجب على العالم كله أن يعمل بمفهوم ومنطوق هذا القرار، لأن الدعم الذي يوجه إلى الإخوان المسلمين هو اللي بيؤدي إلى انفجارات المنصورة، هو اللي بيؤدي إلى أحداث ديكرنس، هو اللي بيؤدي إلى أحداث إسماعيلية وانفجارات إسماعيلية وانفجارات رفح في كل وقت ومن حين إلى آخر. لذلك الحقيقة أنا بطالب الحكومة المصرية اليوم والوزير الناشط نبيل فهمي أن يخاطب اليوم جميع دول العالم والسيد بان كيمون أمين عام الأمم المتحدة لكي يطالبه بتعميم قرار اعتبار جماعة الإخوان المسلمين جماعة إرهابية. هذا القرار أعتبره يعني نقطة فاصلة بين الإرهاب المشاع في كل شوارع وميادين مصر، إن هم يتظاهروا مظاهرات سلمية. مفيش حد يرفض أن يكون هناك مظاهرات سلمية، لكن التظاهر برفع إشارات ورفع علامات لجماعة إرهابية ده محظور ويخضع تحت طائلة القانون. وبالتالي الحكومة المصرية مطالبة اليوم والجيش والشرطة مطالبين ولا يخشوا إلا الله. يعني لا تأخذكم رأفة ولا رحمة بمن يقتل المصريين ويدمر منازلهم ويفجر الميادين ويفجر الشوارع، لأن إذا ما تهاونا في ذلك لن يكون في مصر أمنا أو استقرارا أو سلاما. وده بيعيد بينا الموقف إلى ما شهدته مصر عقب أحداث ثورة 25 يناير من تهاون مع بعض الأعمال التي هزت الأمن المصري وافتقدنا فيها جزء كبير من شعور المواطن بالأمن. مش عايزين نكرر هذه الحالة مرة أخرى. النهاردة احنا أمام مناخ الشعب فيه بيلتف حول مفهوم مصر. يعني لأول مرة في تاريخ مصر النهاردة على سبيل المثال بيحدث لأول مرة أن يكون هناك تحالف سياسي، أكبر تحالف سياسي في تاريخ مصر. نيجي بقى عند مسألة التحالف السياسي للجبهة الوطنية اللي زي ما سمعنا من خلال التقرير بيضم 24 حزب وحركة سياسية. أكثر من 50 حزب. أكثر من 50 حزب بالزبط. وحركة سياسية. تمام. قبل ثورة 25 يناير بدأنا نسمع عن مسألة التحالفات والتكتلات، بمعنى الجبهة الوطنية للتغيير كانت بدأت تظهر يمكن قبل 25 يناير. بعد 25 يناير كتر الكلام وكترت المبادرات من إنشاء تحالفات حزبية وتحالفات حتى على مستوى الحركات السياسية.
في النهاية لو حضرتك حبيت تقيم لي أداء هذه التحالفات وأداء هذه الحركات السياسية المجتمعة، يمكن كان أبرزها كمان جبهة الإنقاذ في الفترة الماضية، تقدر تقيمها تديها كم من 10؟ استطاعت أن تؤدي ما عليها واستطاعت أن تحقق أهدافها؟ خليني أفرق بين المسميات أحيانا تختلف عن الواقع. تمام. بمعنى الجبهة الوطنية للتغيير هي بمثابة جمعية أو منظمة، ولكن ليست مكونة من أحزاب سياسية أو من هيئات ومنظمات إلى ما شابه ذلك، لكن هي مكونة من أشخاص وطنيين مخلصين رأوا أن هم يصلحوا ويريدوا التغيير. دي جمعية الوطنية للتغيير أو الجبهة الوطنية للتغيير في هذا المسمى. وأحيانا أيضا جبهة تضم مجموعة من الشخصيات أو من الأشخاص ويكونون جبهة، ولكن نحن اليوم أمام جبهة وطنية. الفارق أن هذه الجبهات تسعى في إطار الجهد المسموح لها وبها أو المتاح لها، أما اليوم فنحن أمام مجموعة كبيرة من الأحزاب السياسية والجبهات الأخرى. يعني في جبهات أخرى، يعني جبهة حماة الثورة وجبهة مصر بلدي وجبهة العدالة وجبهة الثورة، يعني جبهات متعددة دخلت اليوم في هذا المكون الكبير اللي هو الجبهة الوطنية. الجبهة الوطنية هي مظلة لكي تكون نواة بما فيها جبهة الإنقاذ كمان دخلت جزء من جبهة الإنقاذ وليس كل جبهة الإنقاذ، جزء من جبهة الإنقاذ. ونحن نسعى إلى أن تشمل الجبهة الوطنية كل القوى المدنية المصرية وجميع الأحزاب المصرية المدنية التي تهدف إلى مصلحة مصر. يعني ما أعتقدش إن احنا ممكن في هذا التوقيت نتفرق. أنا عايز أقول لك إن هذه اللحظات بتقرب المصريين حتى المتنافسين. تمام. وده الشعب المصري بتاريخه وعراقته، إن وقت الشدة بتشوف الشعب المصري على أصله وعلى حقيقته. الشدة فعلا اللي مصر بتمر بيها، مصر بتمر بكبوة. هذه الكبوة نتيجة تداعيات خارجية، مؤامرات خارجية وداخلية. هذه الأمور كلها جعلت مصر اليوم بتمر بمرحلة هي من أخطر المراحل اللي مرت بها في التاريخ الحديث والقديم، لأنها نقطة فاصلة. إما أن نعبر بمصر إلى بر الأمان، وإما أن نتعظ من الآخرين الذين تهدم منازلهم في سوريا وليبيا ومن قبل في السودان والآن في العراق وفي أماكن كثيرة للدول العربية للأسف، كما لو كانت هناك خطة محكمة. مصر أكبر من أن تخضع لهذه الخطة، وبالتالي شعب مصر هو الذي يراهن عليه اليوم. يجب أن يتحد الشعب وأن يتجانس وأن ينسى خلافاته. اليوم احنا قدمنا، حاولنا جاهدين أن الجبهة الوطنية بمخلصين وطنيين، رؤساء وزراء سابقين رفضوا أن أذكر أسمائهم، وزراء سابقين وشخصيات عامة بارزة ولها دور ملموس في المجتمع المصري، كل دول كانوا خلف خروج الجبهة الوطنية اليوم. هذه الجبهة نتاج 4 أشهر عمل شاق لقيادات وطنية. أنا ما شفتش إن هم استفادوا أي حاجة إلا حاجة واحدة، جمعوا مكون وطني عشان مصر. تحت أهداف إيه؟ أول حاجة هذه الأهداف التي وضعناها نصب أعيننا اليوم كانت في مجملها دعم ومساندة خارطة الطريق حتى وصول مصر إلى بر الأمان. ده رقم 1. المكونات، هل ممكن يحصل أي اختلاف لما نقول رئاسية قبل البرلمانية أو برلمانية؟ لا، ده أنا عايز أقول لك حاجة. إحنا أعلنا النهاردة مبدأ جماعي لجميع الحاضرين أننا نريد إجراء الانتخابات الرئاسية أولا. ليه؟ إجراء الانتخابات الرئاسية أولا هيجنب مصر كثير من الانشقاقات والصراعات داخل القرى وفي النجوع، بل في البيت الواحد. ممكن فلان يأيد فلان، ممكن ابن العم يترشح ضد ابن عمه. وبالتالي احنا مش عايزين مزيد من الانشقاقات ولا مزيد من الخصومات. أنصار الرأي الآخر يقولون بأن مصر بالفعل فيها رئيس جمهورية مؤقت وماله، لكن ما فيهاش برلمان. لكن لما بتيجي تتكلم قدام العالم لابد أن نعي الواقع. الواقع بيقول أن إفريقيا هذه القارة المتواضعة التي نحن جزء منها مجمدة عضوية مصر حتى الآن في منظمة الوحدة الإفريقية. يعني أنت بتتكلم على ناس بتحاول تشكك في إرادة الشعب، بتحاول تشكك في ثورة عظيمة غير مسبوقة، ثورة 30 يوليو. هناك من يدعم أجزاء أو دول في إفريقيا عشان تقول لك لا، مش ثورة، ده جاية من الغرب. لما نلاقي جنوب أفريقيا بتقول إن دي فرصة إنها تحتل مكان الرياضة والصدارة مكان مصر، فخلينا نزق ونضغط في مفهوم إنها انقلاب مش ثورة.
لازم الشعب المصري يخرج وينتخب رئيس. لما الشعب المصري هينتخب رئيس هيغلق ويخرس كل الألسنة. الشعب المصري حينما ينتخب رئيسا يتحدث باسم مصر لا يمكن لأي كائن من كان أن يعلق على الوضع السياسي داخل مصر، وإلا اعتبر ذلك تدخلا في شؤوننا الداخلية. الآن بيعتبرها يعني في إطار الحريات والديمقراطية والنظم العالمية، بيعتبرها مدخل ليه. احنا عايزين نغلق هذا المدخل وللأبد. وبالتالي الانتخابات الرئاسية حينما تجرى أولا ستجنب مصر كثيرا من الأزمات اللي احنا مش عايزين نمر بيها. أنا كنت من أشد المناصرين لتنفيذ خارطة الطريق بما نص عليه في الإعلان الدستوري، ولكن حينما تقدر الضرورة بقدرها وجلب المنفعة، دفع الضرر يعني مقدم على جلب المنفعة. الضرر هنا بالفعل هناك احتمالات كثيرة لوجود ضرر في الانتخابات البرلمانية، خاصة واحنا شايفين قدام عينينا الانفجارات ومحاولات يعني بث الرعب بين المواطنين ومحاولة فرض حالة الإرهاب بالقوة على الشعب المصري. الشعب المصري مش هياخد على الإرهاب ومش هيبقى مكسور أمام هذه التهديدات. الشعب المصري قادر على مواجهة الإرهاب، وأنا شفت النهاردة ناس بتفتش اللي داخلين الأماكن العامة لوحدهم كده. يعني بدأت الروح المصرية الجميلة اللي هي تظهر وقت الأزمات احنا شايفينها. عشان كده بطمنك إن النهاردة الجبهة الوطنية وهي بتعلن عن انضمام تيار الاستقلال بكل أحزابه، حزب الوحدة الوطنية بكل مكوناته، جبهة مصر بلدي بكل مكوناتها، وكثير من الأحزاب الأخرى، وعدد كبير من التيارات والائتلافات السياسية، كلها اليوم في يعني مظلة واحدة اسمها الجبهة الوطنية. تمام. الجبهة الوطنية بتهدف في أول أهدافها إن هي تقف بجانب خارطة الطريق وتدعم خارطة الطريق بشكل واضح. الهدف الثاني من الجبهة وإحنا داخلين على مراحل متعلقة بالاستفتاء، هل هيكون أهداف أخرى أو هيكون عندكم مجهودات أخرى على أرض الواقع بالظبط في الأحزاب، في النجوع، في القرى؟ احنا النهاردة وبمجرد الإعلان عن تدشين الجبهة الوطنية قررنا اجتماع عاجل لتدشين أكبر حملة لدعم حملة نعم للدستور. تمام. بالفعل احنا محتاجين الشعب المصري يعرف لماذا نعم للدستور. نعم للدستور المرة دي بالذات مش نعم عشان نصوص الدستور، نعم عشان مصر تقفز من كبوتها وتقفز على المخاطر التي تتعرض لها. نعم عشان الشعب المصري يستقر. نعم عشان نلحق بالركاب ونجري الانتخابات الرئاسية والبرلمانية ويبقى عندنا رئيس منتخب وبرلمان منتخب. نعم عشان الحفاظ على الدولة المدنية. هذا الدستور الوحيد الذي نص فيه على أن مصر حكمها مدني. مدني يعني الدولة مدنية، ونحن نريد الحفاظ على مفهوم الدولة المدنية. الحفاظ على الهوية المصرية يعني أيضا أننا نحافظ على هذا الدستور ونقول نعم. نعم المرة دي غير أي مرة. نعم المرة دي معناها نعم لثورة 30 يونيو، معناها نعم لثورة 25 يناير. نعم المرة دي معناها نعم لتاريخ مصر 7000 سنة، مش هنسيبها تبقى زي سوريا أو زي ليبيا أو زي السودان. نعم المرة دي لها مفهوم أكبر وأعمق، إن الشعب المصري هو شعب الشدائد والقيم، شعب الأصالة اللي بيعلم الناس المبادئ وبيعلم الناس يعني الشموخ. الشعب المصري قد يعاني أحيانا من الفقر، ولكنه لا يعاني أبدا من العزة والكرامة إطلاقا. ولذلك نعم المرة دي غير كل مرة. نعم المرة دي عشان الشعب يؤكد أنه بيرفض الإرهاب. نعم المرة دي عشان مصر تخرج من شبح الخضوع للسيطرة الأمريكية والغربية. الاستقلال الوطني اليوم تحقق بثورة 30 يونيو، وعشان تحافظ على الاستقلال الوطني واستقلال قرار مصر الخارجي والداخلي لابد أن تكون نعم هذه المرة، حتى لا تخضع مصر للهيمنة أو السيطرة. هذه المرة بالذات نعم معناها كثير من الخير لمصر. لذلك أنا لما بدعو الشعب بقول يا ريت كل مواطن مصري يهمس في أذن أخيه وجاره وصديقه نعم من أجل مصر، مش عشان دستور. الدستور ممكن نغيره بعد كده، ممكن نعدل فيه، لكن مصر لو وقعت مننا هنعاني كثيرا. ده حقيقي. فيما يتعلق بالخطوة الثانية بالنسبة لكم بعد الاستفتاء، الاستمرار لحشد الأصوات
في اتجاه شخصيه معينه رئاسيه انتم عايزين ترشحوها، ولا ممكن من جوه الجبهه الوطنيه يكون في اختلافات في الاراء على شخصيه المرشح الرئاسي على افتراض ان الانتخابات الرئاسيه هي اللي قبل البرلمانيه؟ خلينا نتوافق على حاجه. الجبهه الوطنيه اليوم رغم اختلاف مكوناتها واختلاف بعض التوجهات، في بعضهم توجهه اشتراكي وبعضهم توجهه ليبرالي وبعضهم توجهه وسطي مدني، هذه التوجهات كلها ايديولوجيتها واحده. لاول مره التوافق على مرشح رئاسي. تمام. نحن نبحث على من سوف نتوافق وندرس ملفات كل المرشحين، وهذا امر قد يكون سابق لاوانه في هذه اللحظات، لاننا امام نعم للدستور، وما زلت اذكر باننا امام نعم للدستور، ولكننا نعد في الوقت ذاته لهذه المرحله اللاحقه لنعم للدستور. ايضا نحن نسعى جاهدين من خلال هذه الجبهه ولاول مره لكي يكون هناك تنسيقا انتخابيا برلمانيا. ده ممكن يحصل؟ ممكن، بالعكس يعني على ارض الواقع ممكن يحصل؟ ممكن جدا رغم كل السلبيات. يعني بالظبط، مش هيحصل فيه تنازع على الدوائر الانتخابيه واولويه، حجم الحزب، قدم الحزب في الشارع المصري الى اخره. خليني اقول لك حاجه مهمه. انت في الانتخابات البرلمانيه بتفاجئ ان نازل 150 و200 مواطن مرشح على مقعد في دايره. تمام. وكلهم نازلين، كله بنفترض فيه انه نازل عشان يخدم بلده، عشان يبقى مرشح عن هذه الدائره ويخدم ابنائها. لكن لو فكرنا ان هذه المجموعه التفت واجتمعت مع بعضها البعض ورأت من هو صالح منها، واحد او اثنين او ثلاثه. لو ترشح واحد او اثنين او ثلاثه افضل ما ترشح 180 او 200. من المستفيد من ان التيار المدني اللي هو الاحزاب العاديه السياسيه العاديه، من المستفيد من هذا التفتيت؟ اصحاب المتاجره بالدين، اصحاب دعوه انتخبني عشان تخش الجنه. لذلك لابد ان نغلق هذا الباب ونوصده الى الابد. هذا الباب هو بالفعل الباب الذي يفتح على مصر الظلم، ويفتح على مصر الارهاب، ويفتح على مصر الفقر. حضرتك مع الانتخابات الفرديه بنسبه تلتين والقائمه التلت، ولا العكس؟ تلتين قائمه وتلت فردي؟ لو جينا نتكلم عشان مصلحه مصر، قد تتعارض مصالح الاحزاب السياسيه في هذا التوقيت مع المصلحه العليا للبلاد. لكن من المفترض ان المصلحه العليا للبلاد تتسق وتتفق مع مصلحه الحزب. هذه المرحله هي مرحله استثنائيه بكل المقاييس في تاريخ مصر. ولذلك انا كرئيس لحزب وكرئيس لتيار الاستقلال وقياده جديده في الجبهه الوطنيه الجديده اليوم، عايز اقول لحضرتك ان احنا بنرفض مصلحتنا في مقابل المصلحه العليا لمصر. مصلحه مصر في ان تكون الانتخابات بالنظام الفردي كلها، وان كان هناك نص يعني يحتم ويوجب تميز ايجابي لصالح المراه والعمال والفلاحين والشباب وذوي الحاجه، ذوي الاحتياجات الخاصه، هذا لا يعني على الاطلاق اننا نتوسع في ذلك على حساب الدوائر الفرديه. وبالتالي انا برضو عايز اقول خبر كويس. فضل. انا شايف الاتجاه الان ان هناك الغالبيه التي ارتأت ان النظام الفردي في مجموعه سوف يطبق، ولكن سيضاف اليه قائمه مستقله تتضمن هذه الاستثناءات التي نص عليها الدستور، او هذا التمييز الايجابي لهذه الفئات اللي نص عليها في مواد الدستور. وانا اعتقد ان ده قد لا يؤثر تاثيرا مباشرا او قويا على حجم الانتخابات او نسبه التصويت او النتيجه التي نريدها، وهي ان يكون الناخب يعني على علم بمرشحه ويختار اختيار مباشر. الشعب المصري لغايه النهارده لسه ما تعودش على انه يروح يختار برنامج سياسي. تمام. احنا ما زلنا بنعاني من لقمه العيش ومن ضيق في الحصول على عمل، في الحصول على مسكن، وفي ركوب المواصلات. ما ينفعش ان انا افترض ان الشعب المصري مرفه زي اوروبا وزي بعض الدول اللي عايشه في يعني على خير بلادنا. ما ينفعش افترض ان ده موجود عندنا. عندي المواطن انا محتاج ان هو يبقى عارف المرشح، عارف قادر على تلبيه احتياجاته او نقل مطالبه وطموحاته ولا لا. هل المرشح ده هيكون مرشح مختلف عن المرشحين اللي قبل كده؟ الشعب المصري عنده موروث سيء من مفهوم النائب والمرشح، ان النائب بمجرد ان ينجح ويفوز بعضويه البرلمان شكرا تشوفه بعد 5 سنين في موعد الانتخابات القادمه. محتاجين النهارده النائب يختار بقى، خلاص احنا بعد ثوره
كان من قبلها ثورة أخرى، الشعب المصري أصبح أكثر قوة وأكثر احتياجا إلى الاختيار وبدقة. وبالتالي أنا مش خايف على الشعب المصري من اختياره. سيبوا الشعب يختار، ما تفرضوش عليه نظام البرامج السياسية ونظام روح اختار على مستوى المحافظة. هو أنا مثلا من الزقازيق، إزاي هعرف اللي في منى القمح؟ وإزاي هعرف اللي في أبو كبير؟ وإزاي هعرف اللي ده خطأ فادح. لابد أن يختار الناخب مرشحه من خلال الرقعة السكنية أو الجغرافية اللي بيقطن فيها، اللي بيسكن فيها. وصلتني الصورة. بشكر حضرتك شكرا جزيلا مستشار أحمد الفضالي رئيس تيار الاستقلال. شكرا على وجود حضرتك معنا في الحياة الآن، وتمنياتنا بدوام التوفيق لتحالف الجبهة الوطنية. وأنا بدعو ربنا معاك إن تحالف الجبهة الوطنية يبقى بشرة خير لمصر، وبداية لتجميع القوى المدنية، وبداية للتنسيق الانتخابي، عشان يبقى عندنا مجلس شعب برلمان وطني بجد، مدني بجد، ما فيهوش المتاجرين بالدين ولا فيه الذين يتربحون من عضوية مجلس الشعب. شكرا لحضرتك، كما أشكركم أيضا مشاهدين على متابعتكم لهذه الحلقة من الحياة الآن. تحياتي وفريق البرنامج، إلى اللقاء.